يا الله صار لي ساعة ناطرة، وينه هذا المتخلف؟ اها ليكو فتح، تعال هون. أهلين روحي. ولك عين تقلي روحي كمان، وينك لهلا؟ والله كان عندي كم شغلة خلصتهم وجيت. ايوه هالكم شغلة فيهم بنات ولا لا؟ أعوذ بالله يا بنت الحلال، بنات شو؟ ليش أنا شايف حدا غيرك؟ دي بلشي بلشي خلينا نلعب. يلا. لك يا بيي شو هالبنت الحلوة؟ لك رح لك فدوة، لك إن شاء الله بيقتلوني هيك طلقة قوم في راسي بجنبك أكون يا رب. ولك؟ ايش عم تعمل؟ شو ما في شيء، ما في شيء. الله لا يوفقك، تعال عندي مسكتك عم تحكي مع البنت. استني استني شوي، انت فهماني القصة غلط، ثواني بس لا فهمك. بس ثواني، هدي شوي، لك هدي والله لا فهمك، دقيقة، لك دقيقة استني. دي فهمني، هات لشوف. لك هي كانت عم بتقلي، اجت لعندي عم بتقلي انه انت حلو وحبيتك ومدري شو، قلت لها حلي عني انا عندي حبيبي وعم بقلعها وما كانت تروح من جنبي. هيك لكن. طيب ماشي، هالمرة سامحتك. وين راح تنزلينا؟ رح نروح روز هوك اول شي، بعدين رح ناخذ سيارة ونروح بوشنكي. تمام يلا. نوكت اثنين صار. لك بطل بطل، كفو انت بطلي. ما ضل حدا بالروز هوك. خلينا ناخذ سيارة لكن نطلع بوشنكي. يلا تعالي. كأني ما في حدا بوشنكي كمان. تعال هداك البيت نطلع بلكي بنلاقي حدا. يلا تعالي. أنا رح أطلع من هذا الشباك وأنت طلع من هداك الشباك، وانتبه لك مو عندي. يلا الثاني الثاني، يلا رايح يلا. يا لطيف، لك شو هاد؟ وليه عم تعمل لي bye bye الي؟ ايوه. اخ قلبي. كيف الوضع عندك؟ في حدا؟ شو قلتي؟ عم بقول لك كيف الوضع عندك؟ في حدا؟ لا لا ما في حدا ابدا. طيب انتبه. تمام. لك انا اللي بنتبه، وليه؟ اذا انا ما انتبهت مين دا ينتبه؟ هي شكلها عم بتصح لي، خلينا نروح لعندها احسن شي. ان شاء الله ما تشوفني، ان شاء الله ما تشوفني، يا رب ما تشوفني، ان شاء الله ما تشوفني. يلا دي، ان شاء الله ما تشوفني. كفو نفدت، جايكي يا عمري. فينا نتعرف؟ ايه اكيد، بس كب كل سلاحك واطلع مشان ما تقتلني. بدون ما تحكي عم بكب السلاح. هيك تمام؟ ايه تعال اطلع يا خروف. لا هيك خروف تقيلة. طب تعا يا تيس. يلا جاي يا عمري ركض. شكلي مخربط، يلا بدكم شي؟ وين رايح؟ مالك مخربط؟ زماني مخربط، عارفين على الشباب شكلهم طيبين. ايه شايفنا سندويش شاورما طيبين. شاهد شاهد على روحك، شاهد على روحك. عم هالموت، خليني اضحك عليهم بكلمتين احسن شيء. مين قالكم بدك تقتلوني؟ مبين عليكم شباب هيك محترمين. ليش ما قالك محترمين؟ انا كلب. ما عندك وصية قبل ما نفنشك؟ لا مبلا في، بس ممكن تحكوا لي مع شركة ببجي تحط لي تمثال خروف كتير كبير بساحة الانتصار؟ ايه تكرم عينك، ألف طلب مثل هالطلب. فنشو؟ شو عم بيصير لك؟ مين هاي؟ لك اقتلوها اقتلوها بسرعة. اهلين روحي، لك شكرا لك، انقذيني انقذيني. انقذك؟ انت واحد خاين. والله ما عاد اعيدها، سامحيني بس هالمرة. ايه سامحتك كتير، خد لي هالبنزين. شو بدي اساوي فيها؟ هلا بتشوف. لك شو عم تعملي؟ يا خاين، اللي امثالك لازم ينحرقوا حرق. لك انا بعتذر والله بعتذر، قلت لك انت خاين ما اريدك والعذر ما يفيدك، سامحتك 1000 مرة بس الغدر مو بيدك.